تعالوا معي شباب، اليوم بدنا نسوي جاط عجينة. بس ايش؟ عجينة القطن. هاي تقدر تستعملوها لكثير انواع من الطبخات وراح تكيفوا عليها. ليش بنسميها قطن؟ انها بتدوب بتمك زي القطن، زي شعر البنات. المهم تستعمل شوية سكر، هذا الصحي، محطوط على طحين مع ملح وخميرة، واخر شي بيكنج باودر. بتحركوا مع بعض وبتمزجوا لحتى يصير متجانس. بعدين بتزت لك شوية لبن، بتبلش تعجن فيه وحط شوية مية مشان تمسك العجينة على بعض مع زيت زيتون. بتطلعه تضربه كمان بوكس هون وهناك، بتدوروا دويرة، بتغطي، تحطه تقريبا 37 درجة بالفرن بريد بروف. بعد ما ينفش بتمسك البلاستيك وبتكوه بزبالة أو بالريسايكل، واحد من الاثنين. بتطلعه بتوضع بوكس، بتبلش تدوره، تعمل له دوائر حلوين هيك. هي عملنا أرباع، بعدين بتمسك الأرباع بتسويهم كمان أتمان. هدول من هاي الناحية حنستعملهم مشان نعمل المعجنات الصغيرة، بس انت بتقدر تستعملهم على الحجم اللي بدك اياه. قطعهم لأي حجم مناسب. زي ما قلت لكم، عجينة ممتازة، استعمالات كثيرة، وهذه هي. غطيها، ريحها، طلعها برا، شممها شوية هواء، وصحتين يا شباب.